ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. ما شاء الله. अब मैं बगैर किसी ताखीर के हजरत कारी अब्दुल समद साहब जो कलकत्ते से तशरीफ लाए हैं, हजरत कारी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि कारी साहब आएँ और तिलावत कलाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم. ما شاء الله. إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله. إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. الله. وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. ما شاء الله ما شاء الله.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ جميل، ما شاء الله. إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. الله. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. سبحان الله. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد. ما شاء الله. ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. حياك الله. اللهم زد فزد. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ما شاء الله. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. ما شاء الله. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. ما شاء الله. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ما شاء الله. سبحان الله. وكلا نقص
ما شاء الله ما شاء الله. وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ، جميل. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. ما شاء الله، حلاوة حلاوة، ما شاء الله يا شيخ. وانتظروا إنا منتظرون. ما شاء الله. وانتظروا إنا منتظرون. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. ما شاء الله. وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ، جميل، حياك الله. كلا إن الإنسان ليطغى. الله. أن